عسلامة، صحة شريبتكم، إن شاء الله رمضانكم مبروك مرة أخرى. اليوم عملت عصيد جلجلان، حبيت نعطيكم الوصفة. خذيت نص إترا ماء وكاس حليب و100 جرام فرينة و100 جرام سكر و200 جرام pâte جلجلان. حطيت ال blender متاعي، صبيت الماء، نص إترا ماء، 200 جرام جلجلان. زعما الواحد ينجم يكون محضر روحه لاخرته. ما شاء الله عقدة ياسر ال pâte. السنين هذه كلها وانا نحارب بيديا وسقايا باش هذا ما يصيرلناش. اللي ما عندوش l'appareil يعني اللي باش يركض بها عادي، معناتها ينجم يكون يعمل معناتها بال fouet، يعني كيما قبل. انا حبيت نسهل على روحي، حطيت ركضتهم بالكدا. لين يعني الخليط تدخل في بعضه بالكدا. باش نخليهم يعيشوا اللي عاشوه. هوني باش نحط في الطنجرة متاعي ونبدا نطيب الخليط متاعي. سحر بنتي ليلة كاملة النوم ما ذقتوش جملة واحدة. الحمد لله يا ربي اللي ريت نهار هذا قبل ننام عيني، الحمد لله. توا يجي منه نستقبلوه بالبكاء والدموع يا اختي نورهان. عمري ما كنت تصور اللي باش يجينا النهار هذا ونفرحوا به. عاود احكي لي عايش بنتي كيفاش، قولي ايش صار بالضبط. معناها انت ريتي نديم بعينيك يمشي على ساقيه وحده؟ شوفوا كيفاش ما شاء الله الخاثرة الخليط. حضر الكرسي اللي بالعشية، دخل من الباب هذاك، قعدت نغزر له. توا باش نحط نطيبهم. وجهه مش غريب، طلعته بالسيف. ما شاء الله عليه، حتى ما شاء الله. ونقعد نحرك. حاجة ما تتصدقش والله، كان ريته في الشارع لا نعرفه. نحب نشوفه بعيني كيفاش واقف على ساقيه، قلبي يفرفط بالفرحة يا سحر. الحمد لله يا ربي. اختي نورهان يزيك. هوني كي تبدا نحسها بدات تجمد شوية، يعني بدات تسخن وتبقبق، نصب كاس الحليب متاعي. مسكينه ولات في حاله من البكاء، بالطبيعة عندها الحق. ونقعد نعصد. راهي دموعي هابطة تجري، وانتي زاد مش هكا؟ نحسك شاده دمعتك. ما شاء الله كما قاعدين تراو طابت العصيده متاعنا. بالعكس انا ما عندي ما عملت. شنو الكلام اللي قاعدة؟ وهوني تو باش نحط السكر، 100 جرام سكر. نديم من الدنيا الكلنا كنا مغمضين عينينا، انت الوحيدة اللي ريتو. حتى من ال couleur يغمق شوية وعطيت كل ما عندي وتعطي حتى كاللقه نتاعها العصيده. الحمد لله يا ربي، هو توا ما عادش باش يستحق لك بالكل. نديم باش يعيش عيشه اخرى مش كيما قبل، وانت زاده يلزمك تعيش حياتك، باش تعيش مع راجلك وباش تستانس بالعرس. يعليك ويعطيك صحة النظر بجاه سمح البشر. قول امين. واني قبل ما نهبطها حطيت لها مغيرفتين كبار عطرشيه. من قبل كنت مسايب لها كل شيء، كنت باهي معاها، وقت اللي طاحت بيا كنت الدينار هذا باش يخليها من قدرة الله. يا سلام. ما شاء الله طابت العصيده متاعنا. نص بنين عندي جيت عاصم رجوز غير أصغر كلمة عندي أكبر من رجوز نجمة. توا بدينا نفرغوا فيها في الصحافي متاعنا، في les coupes متاعنا. هوني حضرت العصيدة، حطيت طيبت لها الكريمة. bon يعني تعرفوا يعني الكريمة متاعنا العادية ال vanille، فما شكون يعمل كريمة عربي وفما شكون ياخذ يعني sachet العادية. بالحكم أنا نزرب واحد، خذيت يعني sachet الكريمة vanille طيبتها. قعدت نفرغ في الكريمة على العصيده متاعنا. عاود. تنجم تعاود تتفرج في اللي تحب. هوني حضرت العصيده متاعنا ما شاء الله، زيناها في السهرية بعد شقة الفطر، وقعدنا وعملنا قهوة. إن شاء الله ديما فرحانين. وإذا كان عجبكم الفيديو عملوا لي abonner ويعطيكم الصحة، وإن شاء الله ديما فرحانين، ويعطيكم الصحة على المتابعة، ونقول لكم إلى اللقاء وربي يبارك لكم. بسلامة.